السلام عليكم، معكم محمد الطنوبي، ودي ان شاء الله الحلقه الرابعه من سلسله حلقات الدوكر ان كوبرنيتيز. في البدايه ان شاء الله بس عاوزك كده نتذكر ايه اللي احنا خدناه في الحلقه الثالثه. بدانا الحلقه الثالثه بالانستليشن الخاص بالدوكر والانستليشن الخاص بالفيس كود. بعد كده قدرنا ان احنا نعرف ازاي نمانج الكونتينرز عن طريق ان احنا خدنا شويه بيزك كومنتس كده خاصه بالكونتينرز. بعد كده عرفنا ايه هي الريستارت بوليسيز بتاعه الكونتينرز. وبعد كده عرفنا ازاي نقدر ناكسس الكونتينرز دي اما باستخدام سنجل بورت او مالتيبل بورتس. طب تمام، احنا في الحلقه الرابعه النهارده ان شاء الله عاوزين نتكلم عن ايه؟ عاوزين نتكلم عن الدوكر نتوركينج. تمام. احنا قلنا قبل كده ان الكونتينرز دي بتكون ايزوليتد لوحدها كده، وفيها كل السبيكس من الريسورسز زي النتوركينج والرام والستورج. يعني قلنا هي من الاخر كده بالظبط هي عامله زي ايه بالظبط؟ زي الفيرتشوال ماشين. طيب. انا في البدايه بس محتاج منك تعرف ان انت باي ديفولت او في اغلب الاوقات اصلا مش بتكون محتاج تكونفيجر النتورك بتاع الكونتينر. ليه بقى؟ هفكرك. فاكر في الحلقه اللي فاتت لما احنا بدانا ان احنا نرن شويه كونتينرز، وبدانا ان احنا ناكسس الكونتينرز دي يوزنج البراوزر او من التيرمينال. طب هل واجهتك اي مشاكل؟ لا بالعكس، انا عملت اكسبوز للبورت للكونتينر ده وقدرت ان انا اكسسه عادي واتعامل معاه عادي خالص. طيب. طب في سيناريوهات معينه بتضطر ان انت محتاج تكون عارف النتورك تايبس بتاعه الكونتينر. تعالى كده نروح اذكر لك سيناريوهين بشكل اوضح يبين لك امتى هكون محتاج نتورك تايب معين، وامتى هكون محتاج اكونفيجر النتورك ده. هقول لك يا سيدي، انا لو عندي ويب ابلكيشن معمول له ديبلوي على كونتينر، وعندك هنا كونتينر تاني وليكن بلاش هنا ويب ابلكيشن بقى، خليه هنا داتابيز. فالويب ابلكيشن ده محتاج يكلم الداتابيز بتاعته اللي هي اصلا معمول لها ديبلوي على كونتينر تاني. فاكيد لازما يحصل كونكشن بينهم. فالكونكشن ده هيحصل ازاي؟ عن طريق ان انا اكونفيجر النتورك بتاعته. طيب اقول لك سيناريو تاني. تمام. انا لو عندي ابلكيشن معمول له ديبلوي على كونتينر، ومش عاوز اي حد يقدر ياكسس الكونتينر ده اما عن طريق البراوزر او اما كونتينر تاني يكلمه. ففي الحالة دي محتاج برضو تكونفيجر النتورك بتاعتك. طيب. احنا كده خدنا تو سيناريوز يعرف لي امتى بكون محتاج اكونفيجر النتورك بتاعتي. هقول لك تعال نشوف اول طيب معانا وهو البريدج نتورك. هقول لك يا سيدي ان البريدج نتورك ده هو عباره عن الديفولت نتورك لاي كونتينر بيتكريت. يعني ايه برضو؟ يعني لما تيجي تكريت اي كونتينر، فهتلاقي كده وانت بترن الكونتينر كوماند كده مش بتديفاين ان النتورك تايب بتاع الكونتينر ده بريدج نتورك. لا، ده انت هتلاقيك بترن الكوماند اللي هو بيرن الكونتينر بدون ما انت اصلا تحدد له ان النتورك تايب بتاع الكونتينر ده هيكون بريدج نتورك. لا، انت بترنه عادي، وهتلاقي باي ديفولت ان الدوكر هوست بياتاتش ديفولت نتورك للكونتينر ده وهو البريدج نتورك. طيب تعال نجرب المثال اللي احنا ذكرناه كده. لو قلت مثلا ان انا عاوز ارن كونتينر وليكن مثلا انجن اكس كونتينر، دوكر رن داش داش ار ان داش دي. عايز ارنه في الديتاتش مود والنيم بتاعه انجن اكس داش بي. عايز ارنه على 8080. انا نسيت اقول لك حاجه، ان البريدج نتورك من ضمن الحاجات المهمه اللي لازما تتوفر فيه ان انت عشان تاكسس اي ابلكيشن معمول له ديبلوي على كونتينر النتورك تايب بتاعه بريدج نتورك. فانت لازم تاكسبوز بورت للكونتينر ده. لازم تاكسبوز بورت للكونتينر ده. زي في الحاله بتاعتنا احنا عملنا ايه؟ احنا عملنا اكسبوز للبورت بتاع الكونتينر ده وهو 8080. طيب. انا برن ايه؟ برن كونتينر عادي خالص ما حددتش فيه النتورك تايب بتاع الكونتينر ده. يبقى اذا ايه المتوقع من الكوماند ده؟ المتوقع ان انا هقدر ارن الانجن اكس كونتينر واقدر اكسسه يوزنج الكوماند 8080. وباي ديفولت الدوكر هياتاتش نتورك تايب للكونتينر ده. النوع بتاعه ايه؟ النوع بتاعه بريدج نتورك.
تمام، خلينا نرن. تمام، هو ايه عمل لي رن للكونتينر اللي اسمه الانجن اكس. طب خلينا كده اقدر اكسسه يوزنج البراوزر. نفتح كوجنيت ويندو واقدر اكسسه يوزنج الكوماند اللي هو ايه 8080. قدرنا فعلا ان احنا ناكسس الكونتينر اللي اسمه انجن اكس يوزنج البورت اللي هو 8080. وده من ضمن الحاجات المهمه اللي لازم تتوفر في اي كونتينر. التايب بتاعه بيكون بريدج نتورك. طب انا لو عاوز انسبكت الكونتينر ده، فخلينا كده انسبكت ونشوف هل هو فعلا عمل اتاتش للبريدج نتورك از ا ديفولت نتورك للكونتينر ده. فخليني اسيرش عن نتورك بارت. هتلاقي فعلا ان الدوكر عمل اتاتش للبريدج نتورك از ديفولت نتورك للكونتينر اللي هو الانجن اكس. وهتلاقي ان هو اداله اي بي معين واخده من رينج الاي بيز بتاعت الايه بتاعت الدوكر هوست. تعالى بقى نجرب اول سيناريو كنت قلته لك، ان لو انا عندي تو كونتينرز، واحد رن عليه ابلكيشن معين، وفي الحاله بتاعتنا احنا عندنا الانجن اكس كونتينر واخد اي بي معين، وعايز ارن كونتينر تاني عليه ابلكيشن واخد اي بي تاني. فانا عاوز يحصل ان الكونتينر ده يكون شايف الكونتينر ده. تعالى بقى نجرب ان رن الكونتينر التاني معانا عشان نشوف الكونكشن بتوينه وبتوين الكونتينر اللي هو بتاع الانجن اكس بتاعنا. ف دوكر رن داش الاي تي دي داش داش الارم داش داش النيم، هسميه بطاطس، ونديله الايمج بتاعته اللي هي مثلا البيزي بوكس. تمام. ايه اللي انت ملاحظه اللي انا ما حددتش النتورك تايب بتاع الكونتينر ده. فالمتوقع ان الكونتينر ده يكون الديفولت نتورك تايب بتاعه ايه بريدج نتورك. فخلينا نشوف كده هل ده الديفولت بريدج نتورك بتاعه ولا لا. تعالى نعمل انسبكت ونسيرش على النتورك بارت. هتلاقي فعلا ان الدوكر هوست عمل اتاتش للبريدج نتورك للكونتينر بتاعنا اللي هو البيزي بوكس، واداله الاي بي اللي هو كام اللي هو ده. فخلينا كده نبنج على الاي بي ده. بس الاول خلينا ندخل جوه الكونتينر اكزيت الاي تي بطاطس و تمام. هو دخل كده جوه الكونتينر اللي هو بطاطس. خلينا نبنج على الاي بي بتاع الكونتينر اللي هو بيزي بوكس. تمام، شايف هو كده الاي بتاعه. انا عاوز دلوقتي ايه بقى؟ انا عاوز دلوقتي ابنج على الاي بي بتاع الانجن اكس كونتينر. يبقى تعالى في المثال بتاعنا هنا ايه، انا دلوقتي عند الكونتينر اللي هو بيزي بوكس او اللي هو بطاطس، رن على الكونتينر ده واخد الاي بي اللي هو 172.17.0.3 ما هوش 4 في زي المثال ده يعني. عندي الانجن اكس كونتينر واخد اي بي معين. فانا عاوز البطاطس كونتينر ده يكونكت على الانجن اكس كونتينر ده. فخلينا اشوف بس الاي بي بتاع الانجن اكس كونتينر. اعمل انسبكت، فتح لي الانجن اكس النتورك بتاع الانجن اكس. خلينا سيرش على نتورك بارت. هتلاقيه ان هو واخد الاي بي اللي هو ده. فتعالى نعمل كده بينج على الاي بي بتاع الانجن اكس كونتينر. فتمام، هو شايفه وعرف يحصل ايه كونكشن كده بينهم. يبقى اذا اللي احنا عرفناه دلوقتي من النتورك بتاع البريدج، فهو ان انا لو عندي تو كونتينرز موجودين على نفس الهوست، فالاثنين يقدروا يشوفوا بعض لو انا عملت بينج باستخدام الاي بي بتاع كل كونتينر. طب مثال، هل انا لو عملت بينج يوزنج الانجن اكس نيم، يعني هو احنا كنا مسمينه تقريبا الانجن اكس. تمام، فخلينا كده اعمل بينج يوزنج الانجن اكس، معرفش. وده اللي احنا هنحله بقى في الطيب اللي بعد.
النوع التاني بقى وهو اليوزر ديفايند بريدج، وده نتورك انت بتكريته وبياخد نفس السبيكس بتاعه النتورك بريدج. يعني اقدر اكسس الكونتينر ده عن طريق ان انا بديفاين او باكسبوز بورت على الكونتينر ده عشان يديلي الامكانيه ان انا اقدر اكسس الكونتينر ده، وبرضو اقدر ان انا اعمل كونكشن بتوين تو كونتينرز لو انا عملت اتاتش للكونتينر ده على اليوزر ديفايند بريدج. بس كانت المشكله في النتورك تايب اللي هو بتاع الديفولت 1 اللي هو البريدج نتورك، ان انا ما كنتش قادر ان انا اعمل بينج يوزنج النيم بتاع الكونتينر التاني. انا كنت بس بقدر ان انا اعمل بينج يوزنج الاي بي بتاع الكونتينر. فهل اليوزر ديفايند بريدج هتحل لي المشكله دي؟ تعال نشوف. انا دلوقتي هروح اكريت نتورك. انا قلت لك ان اليوزر ديفايند بريدج ده نتورك انت بتكريتها، فانا هروح اكريت نتورك دوكر نتورك كرييت، نسموها حمادة كده. انا كريت نتورك اسمها حمادة. لو جينا الليست النتورك اللي هي موجودة عندي هتلاقي ان انا عندي في فعلا نتورك اسمها حمادة، الدرايفر بتاعها بريدج. تمام. انا دلوقتي انا عاوز ايه؟ انا دلوقتي لو جينا نشوف احنا عندنا كونتينرز ايه، هتلاقي ان انت عندك بيزي بوكس كونتينر وعندك انجين اكس كونتينر. وقلنا ان طالما انا كريت التو كونتينرز دول وزاوت ان انت تديفاين النتورك تايب للكونتينرز دي، فهم بياخدوا باي ديفولت النتورك تايب اللي هو الايه اللي هو البريدج 1. طب انا عاوز اكونكت النتورك تايب اللي هو حماده ده للتو كونتينرز دولت، واعمل كونكشن بينهم واشوف هل هيحصل كونكشن يوزنج النيم بتاع الكونتينر ولا ده مش هيحصل، وان اللي هتفضل الايشو بتاعت ان انا بقدر ابنج بس يوزنج الاي بي. تعال نشوف. انا دلوقتي هعمل دوكر نتورك، هعمل كونكت للنتورك اللي اسمها حماده على انهي بقى؟ على الكونتينر اللي هي بيزي بوكس دي اللي هي كانت مسمينها بطاطس. ادي واحده. وهعمل برضو كونكت للكونتينر التاني اللي هو كان النيم بتاعه برضو انجين اكس على النتورك تايب اللي هو ايه حماده. تمام. انا دلوقتي اللي انا عملته ايه؟ انا دلوقتي اللي انا عملته ان انا كريت نتورك، وطالما ما انت بتكريت نتورك فانت دي بتقع تحت بند اليوزر ديفايند بريدج. ليه هي يوزر ديفايند بريدج؟ لان هي بتاخد نفس السبيكس بتاعه البريدج نتورك، بس الحاجه اللي هي او الفاليو اللي هي بتضيفها ان انت ممكن تبين يوزنج الايه يوزنج النيم بتاع الكونتينر الثاني وليس فقط يوزنج الاي بي بتاع الكونتينر الثاني. فانا دلوقتي هحاول ان انا ادخل جوه كونتينر من التو كونتينرز اللي موجودين دولت، وهحاول ابينج ايه يوزنج النيم بتاع الكونتينر الثاني. يبقى دوكر اكزيك داش الاي تي. احنا كنا ايه عندنا هنا اهي. انا هدخل جوه الكونتينر اللي هو بطاطس. دخلت جوه الكونتينر اللي هو بطاطس. لو انا عايز اعمل بينج اشوف الاول هل هو هيكونكت على الاي بي بتاع الانجين اكس كونتينر. فخلينا انسبكت كده وافتكر ان هو كان نتورك. هتلاقي ان كان الاي بي بتاعه ده. تمام. هو فعلا عرف يكونكت على الكونتينر بتاع الانجين اكس يوزنج الايه يوزنج الاي بي. خلينا نجرب بقى يوزنج النيم انجين اكس. فهتلاقيه فعلا ان هو قدر يكونكت على الانجين اكس كونتينر يوزنج الايه النيم. يبقى عرفنا الفرق ما بين التو نتورك تايبس اللي احنا خدناها دلوقتي اللي هو الايه البريدج 1 واليوزر ديفايند بريدج.
طب خلينا دلوقتي نروح للنوع الثالث من الدوكر نتوركس، وهي الهوست نتورك. الدوكر نتورك اللي هو الهوست تايب ده بيكسبوز الكونتينر بورت على نفس البورتات بتاع الهوست. يعني الكونتينر ده بيأكت از كما لو انه بالظبط هو الايه، هو الهوست. تمام، خلينا نجرب كده ان احنا عايزين نرن انجن اكس كونتينر والتايب بتاع النتورك يكون هوست. لو قلنا مثلا دوكر رن داش اي تي بي داش داش النتورك هيكون هوست، و داش داش النيم انجن اكس. انا خلي بالكم مسحت الرننج كونتينر كانت اللي فاتت، اللي هي كانت الانجن اكس اللي كانت التايب بتاعها في النتورك كان بريدج او يوزر ديفايند بريدج. احنا جاست ان احنا دلوقتي بنحاول ان احنا ناتاتش النتورك الجديده معانا اللي هي النتورك هوست مع الكونتينر اللي هو الايه، الانجن اكس. داش داش النيم انجن اكس، وهنرن الكونتينر اللي هو اسمه ايه، انجن اكس. خلوها ماي انجن اكس. تمام، هيبول الايمج اللي هي اسمها انجن اكس، والمفروض التايب بتاعه يكون ايه، نتورك هوست. لاحظ ان الكونتينر ده هيأكت از كما لو انه هوست ذات نفسه، يعني الاكسبوزنج بورت للكونتينر هي بتبقى نفس الايه، للهوست. طيب احنا دلوقتي عملنا راننج للانجن اكس كونتينر وذ التايب اوف نتورك هوست. لو خلينا كده نروح نشوف الانسبكت الانجن اكس كونتينر ونزلنا للبارت بتاع النتورك، هنلاقي ان احنا عملنا راننج للانجن اكس كونتينر وخد ايه اتاتش بيه النتورك تاب اللي هو الايه، الهوست. طيب احنا عاوزين نعرف دلوقتي هل احنا لو عملنا اكسس للكونتينر ده نقدر ناكسس النتورك ولا لا. هنعمل دوكر اكسك داش الاي تي، وندخل جوه الكونتينر اللي اسمه ماي انجن اكس بين باتش، دخل جواه، ونعمل بينج على جوجل دوت كوم. هتلاقي ان هو ايه، قدر ياكسس الانترنت. خدنا 3 انواع لحد دلوقتي من الدوكر نتوركس. خدنا البريدج نتورك، خدنا اليوزر ديفايند بريدج، وخدنا الهوست نتورك. خلينا بقى نروح للنوع الرابع وهو النون نتورك. طيب احنا قلنا النون نتورك ده بيخلي الكونتينر ما يقدرش يشوف اي حاجه خالص، بمعنى ان هو بيكون ايزوليتد تماما، لا حد بيرضى يكلمه ولا هو بيكلم حد ولا حد بيعرف ايه ياكسسه. فخليني كده نران كونتينر وندخل جواه كده ونعرف نشوف هل هو مثلا نبينج على جوجل دوت كوم نشوف هل بيحصل اكسس ولا لا. هيعمل دلوقتي بول للايمج اللي هي بيزي بوكس. تمام، خليني طب ما نيجي نعملها انسبكت بحيث انت برضو ايه لو انت مخدتش بالك. هنسيرش على كلمة النتورك، فهتلاقي ان الدوكر هوست عمل اتاتش للكونتينر اللي هو بيزي بوكس ويز الدوكر نتورك تايب اللي هو ايه، اللي هو نون. معنى كده برضو ان انا ان الكونتينر ده ايزوليتد تماما، يعني ما حدش يقدر ياكسسه من الانترنت. فخليني الوجن جوه الكونتينر ده اكزيك داش الاي تي الكونتينر اللي اسمه بيزي بوكس، وخليني اكسسه يوزنج sh. اعمل بينج ل جوجل دوت كوم باد ادرس، يعني ما قدرتش اكسس جوجل دوت كوم. طب خلينا كده اكسس الناس. unreachable network is unreachable. تمام، يبقى احنا كده عرفنا لحد دلوقتي الاربعه دوكر نتوركس
طيب هل هم دولت بس النتوركس اللي موجودة عندي ولا في حاجات تانية؟ قال لك يا سيدي ان انا عندي في انواع تانية موجودة في الدوكر نتوركس، وهي رقم واحد الاوفرلي. ده عبارة عن ان هو لما يكون انت عندك كونتينرز موجودة او معمول لها ديبلوي على دوكر هوست معين، وعندك شوية كونتينرز تانية موجودة على دوكر هوست تاني، فانا عايز اعمل كونكشن بين الكونتينر اللي هو موجود على الدوكر هوست ده وكونتينر تاني موجود على دوكر هوست تاني. فالكونكشن ده هيتم عن طريق دوكر نتورك تاني اسمه ايه؟ اسمه اوفرلي. تمام، يبقى ده واحد. طب ناخد نوع تاني مش ما ذكرناهوش، اللي هو الايه؟ الماك فيلان. الماك فيلان ده برضو عباره عن دوكر نتورك ايضا، ولكن بيأكت از فيزيكال ديفايس على النتورك. عندي نوع اخير معانا وهو الاي بي فيلان. ده بالنسبة للدوكر نتورك تايبس واللي هي موجودة عندي، وازاي اعرف اعمل لها كونفيجريشن، ازاي اعرف اعمل لها اتاتش مع كونتينر، ازاي اقدر ادخل جوه واشوف هل يحصل كونكشن بين الكونتينر ده وبين كونتينرز تانية، سواء كانت على الهوست بتاعي او سواء كانت على هوست تانية. هل النتورك، هل الكونتينر ده هعرف اكسسه او هو يعرف ياكسس حاجه موجوده على الانترنت ولا لا. اخر حاجه في الدوكر نتوركس اللي هي الايه؟ اللي هي النتورك درايفرز. انا عايز اوضح لك النتورك درايفرز، ولما اقول لك النتورك درايفرز فانت دايما تربط ان الدرايفر ده بيكون اتاتش مع الدوكر نتورك. طيب هل اي دوكر نتورك طيب بيكون ليه درايفر خاص بيه؟ في الغالب ايوه، ما عدا نوع واحد فقط وهو الايه؟ ايوه اللي زي ما انت قلت ده اللي هو النال. فتعالى كده نليست دوكر نتورك ال اس، فهتلاقي دولت النتورك درايفر. بالنسبه للدوكر نتورك الاولاني اللي هو البريدج، فالنتورك درايفر بتاعه اللي هو البريدج. كذلك الهوست، فالنتورك درايفر بتاعه اللي هو الهوست. كذلك اليوزر ديفايند بريدج نتورك اللي هو الميني كيوب اللي انا مكريته يعني، فالنتورك درايفر بتاعه بريدج. النوع الوحيد اللي هو ملوش نتورك درايفر اللي هو الايه؟ اللي هو النل. طيب ده يا شباب كانت الحلقة الرابعة من سلسلة حلقات الدوكر اند كوبرنيتيز. عرفنا فيها الدوكر نتوركينج، وبدأنا مع أول نوع وهو البريدج نتورك، وقلنا إن البريدج نتورك ده عبارة إن هو بيكون اتاتشد مع أي نيو كونتينر، فبيسمح لي إن أنا أقدر أكونكت الكونتينر مع كونتينر تاني على ذا سيم هوست يوزنج الاي بي. عرفنا ان بعد كده نوع تاني وهو اليوزر ديفايند بريدج، وقلنا ان اليوزر ديفايند بريدج هيها نفس السبيكس الخاصه بالبريدج نتورك، ولكن الفاليو اللي بيضيفها ان انا ممكن يحصل كونكشن بيني وبين الكونتينر الثاني على ذا سيم هوست يوزنج النيم بتاع الكونتينر الثاني. عرفنا بعد كده نوع نتورك تاني وهو الهوست نتورك، وقلنا ان الكونتينر ويز تايب اوف هوست نتورك بيسمح لي ان هو بيأكت از كما لو انه الهوست، فالبورت بتاع الكونتينر هيها البورت بتاعت الهوست. خدنا نوع ثالث معانا وهو النون، والنون ده بيبقى الكونتينر بتاعه ايزوليتد تماما، يعني ما اقدرش اكسس انترنت، ما فيش اي كونكشن بتحصل بين الكونتينر على الهوست وما بين اي كونتينر تاني. خدنا عرفنا تاني ان في انواع تانية زي الاوفرلاي وزي الماك فيلين وزي الاي بي فيلين. خدنا فكره برضو عن النتورك درايفرز، وقلنا ان البريدج نتورك بيكون التايب بتاع النتورك بتاعه درايفر، وان الهوست النتورك درايفر بتاعه هوست، واليوزر ديفايند بريدج بيكون بريدج. هو تقريبا اي نوع نتورك بيكون النتورك درايفر تايب بتاعه ذا سيم نيم، بس الاختلاف الوحيد ان في النون نتورك تايب ملوش اي درايفر. ان شاء الله اشوفكم في الحلقه الخامسه من سلسله حلقات الدوكر اند كوبرنيتس، هتكون باذن الله عن الاستورج في الكونتينرز. والسلام عليكم ورحمه الله.